يا صباح الخير يا صباح. هاي هاي 100 إلك، هاي 100 إلك، 100 إلك بس. كل عام بخير يا يا يحيوح. صباح الخير وكل عام وانت بخير. اليوم عيد ميلادك يحيى. قوم يا حبيبي قوم، اليوم عيد ميلادك، قوم البس وزبط امورك يلا ابو اليوح. يحيى صحيه صحيه صحيه. صباح الخير. كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير. ايوه ايوه اليوم حفلة عيد ميلاده الحلو. ايوه يسعد الله. شوف محلاه، شوفوا. البس يا كبير البس. انبسط اليوم عيد ميلادك، انبسط. طيب مبسوط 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 بشوفتكم. ايه مبسوطين عشان عيد ميلادك احنا. حبيبي حبيبي يحيى. اسمع صحيح نسيت اسالك. في هدايا مرتبة؟ شو درانا اذا في هدايا مرتبة؟ انا شو دراني مين عازم انت؟ الله على الحلاوة، الله على الجمال، يا سلام. نياله والله، نياله نياله. لا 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 مالك مالك يا زلمة قطع اجري. لا ما شوفوا الزاوية هاي ما أحلاها يا جماعة من الجاكيت. لف لف هيك، خليهم فرجيهم فرجيهم الظهر، الظهر لما يكون كيف بالله عليك؟ سفاح يحيى سفاح. روح البس بندانة، البس الكندرة وخليك جاهز. اليوم عيد ميلادك نار، حيكون حيكون نار، هدايا صبايا. عيب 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 صبايا. ولا انت وياها. ايش الحلاوة هاي؟ ايش الحلاوة هاي؟ البس البس منيح ما قطع اجرك، البس البس لحالك. خلينا نشوف عزاتي شو بتساوي على الكاميرا. عزات يعني طالع كثير حلو اجراءاتك. طب عادي اجراءاتك، خذ بقول لك اجراءاتك. بس ممكن عليه كاسة مي. كاسة مي شو؟ دقيقة اقعد، شو كاسة مي؟ خذ بقول لك اجراءاتك اخوي، اجراءاتك. قنينة مي. قنينة مي شو؟ ما بتوفيش معي انا. خذ سطل مي شو؟ بقول لك خذ. والله نسيت الخزان. لا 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 بس سطل، بس سطل، بس سطل مي، مش خزان، بدون خزان. مالك مالك مالك، شو الوضع عندك؟ جيبه وخلي وجهه هيك وظهره له، ما تخليهوش ينتبه انه حدا. okay. انا مصيبة الكاميرا كلكم بتلعبوا فيها. تعال صورك. الله على ال look الحلو. قاعدني. اسمع اسمع، ارجع لورا اصورك كم صورة. ايش الحلاوة هاي؟ ايش؟ اسمع بس قدم اجرك اليمين شوي. حتكون احلى واحد في العيد ميلاد، احلى واحد في العالم، احلى واحد. احلى حدا من الاردن. احلى. يحيى يحيى اليوم عيد ميلادي يا حبيبي، كل عام وانت بخير. هذا عزات مش طبيعي، لازم نحاسبه عزات. لازم نحاسبه عزات. شوف شو سوى فيه، شوف شو هذا؟ شو فيه؟ هذا شو؟ شو هذا؟ هي ليه هيك شكلك؟ عند مين حالق؟ شو عند مين حالق؟ شو اللي عند مين حالق؟ شو هذا؟ انت لك خصم الموضوع. لا ما لي دخل ولا بعرف اشي انا. عزات! اهدى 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 يا اخوي اهدى. ابعد ايدك. طب اهدى اهدى، لا تروح عليه، لا تروح عليه، اهدى اهدى. اشوف شو مساوي. لف لف. يا زلمه ابعد ايدك. طب شوي شوي. شوف. انا اخوك حبيبك، انا حبيبك، انا اسمع حبيبي. طب شوف شوف، بدي اخذك والبسك واحلق لك واظبطك واطلعك احلى واحد في العيد ميلاد. اروح عيد ميلاد. عيد ميلادك. ما بدي اروح عيد ميلاد، انا بدي اروح. بدك؟ انا بدي اروح عيد ميلاد، ما في خلص. خلاص؟ بديش اروح على عيد ميلاد.